ترن ترن، مرحبا سواق تاكسي الامان وسواق. تعال هنا لك. هاي ايش تسوي حجي نعمان؟ اختنقت. ولك سويت لي هاي الخطة الفاشلة، خليتني اخسر بالمستشفى 300,000 دينار. يلا تشاهد على روحك، راح اخنقك، انا راح اموتك. يلا قول اشهد ان لا اله الا الله، قول اشهد ان لا اله الا الله. يلا يلا خلينا نخلص منك. يلا تعال. اموت. هاي ايش فيك انت مخبل حجي نعمان؟ انا يا هو ما انت دفعت 300,000، ما كنت تروح على المستشفى، انا ايش علي؟ جيت تخنقني قبل. اويلي يا اخي يا سنان، انت موتتني وانا ما اموتك. لك تعال. عوفوني. لك ايش تسوي علي كمال؟ انت مخبل؟ لك انت شلون اخ؟ ضربوا نعال على وجهي وجنطه وحذاء، شبعوني كتل، موتوني، انهنت من وراك. ليش؟ شنو ليش سنان؟ انت ورا ما عفت المرة اجتي على الصالون وانكشفنا وهم شبعوني كتل. تعال انا ما شبعت كتل والله اموتك اليوم. لا اله الا الله. اليوم الا اموتك بيدي اموتك. عاد دعوف الخاطر الله دعوفه دقيقة. يجي يخنقني اليوم، ايش سويت لكم اني؟ ما تقولوا لي مو شبعتوني من الكتل، ترى ما يصير هيجي والله العظيم متت. سنان راح اموتك. اي والله تستاهل يا عباس. اموتك اليوم والله تموت سنان اليوم، اموتك اليوم. دخيلكم لا اله الا الله.